هضغط هنا البوش بوتون ده اللي احنا بنستعمله كسويتش، وهنبص كده على الشاشة هنلاقي القيمة اترستت اتصفرت خلاص. تمام. و بعد ما خلاص ضغطنا عليه هستعمل الريموت اللي هو ال NCE، شاشة NCE، وهروح اضغط مرة تانية. تمام. هلاقي القيمة خدتها، القيمة الجديدة بتظهر البوش بوتون اللي هو بالشكل ده قيمته. برجع تاني او ضغطت على الزر ده ضغطة. تمام. هنبص كده على الشاشة هلاقي الكود رجع اتصفر مرة تانية. تمام. هضغط اجرب مرة تانية بالريموت وابص على الشاشة بلاقي قيمة بتاعت الزرار اللي ضغطت عليه في الريموت كنترول اتكتبت مرة تانية اللي هو نفس الزرار. تمام. لو ضغطت على البوش بوتون بالشكل ده باستمرار وانتظرت شوية وابص بقى على الشاشة تاني. تمام. هوريك الشاشة بتاعتي هلاقيه بيسند الكود اللي انت محتاجه، يعني خلاص بعد ما خد القيمة وحفظها بدأ يبعتها مرة تانية. بس ده زي ما انت شايف ده كده كل حاجة. يا رب يكون المرة دي يعني قدرت تلم الموضوع.